كتبانش مزيان، كتبان الضبابة. فين هاد الضبابة؟ الضبابة ما كيبانش مزيان. السلام عليكم الناس العزاز المتتبعين ديالي. اليوم غادي نخرجكم معايا. جينا هنايا كاينين واحد الاثار ديال هاد المدافع، واحد الاثار زوينين في الصراحة وكاتبين عليهم التاريخ. وقفي ياسمين، من 1940. ولكن واحد المناظر زوينة رائعة. الجبل الجبل قالتي كنت كنقول لها ملي كنت صغيرة. الجبل. حنا غادي نهبطوا. شوفوا الدروج كيفاش كانوا كيديروهم. هادشي راه قديم، هادشي قديم. دركا حنايا طالعين في الجبل، وانا ملي حنا راه طلعنا للجبل الفوق، وانا ملي كنشوف هاد الناس شي حاجة عالية راه كيدخل ليا راسي. دركا ها انتو كيفاش كانوا كيديروا لهاد الشيء. شوف هاد الاثار كي دايرين، وهادي راه غير الغابة. ماما وانا غنوريكم الاثار. ورينا la statue، ها انتو ورينا la statue ديال مريم. ها انتو وبوي غنشوفوا معاكم اثارات اخرين. الناس كتشوفوا هذيك قالت هذيك la statue البيني موتي، هذيك هاد la statue تكون هذيك الساعة. سبحان الله العظيم. شوفوا هاد الشجرة كيفاش دايرة. ما عمرني ما شفت انا بعدا واحد. ها انتو اول مرة. سبحان الله. ولكن كانت فيها العافية. هادي راه كانت واقيلا un camino، era un camino nei passati. ياك ماما. واحد المنظر رائع هنايا البنات. Questo era un camino nei passati. الشجرة كي دايرة من التحت. Era un camino nei passati. هادي شجرة، شجرة كانوا كيشعلوا فيها العافية واقيلا شحال من عام هذا، من اللي ما كانوش الديور. سبحان الله. انتو البنات حنا غادي جايين هابطين من الجبل من الفوق. ماما وري، شوفوا على منظر كيفاش داير رائع. غنوريهم هذاك الشيء ديال الصليب ديالهم هما. اجي فيني al cielo داي هنا تما عارفين الجزء غادي في السما. شوف على منظر كي داير. شوفوا الطريق كي دايرة. شوفوا البنات حنا حاطين طوموبيل الفوق وهبطنا في الجبل لتحت. واه جمي طلعني عييت. اللي بغات دير رياضة تجي الجبل، اللي بغات دير ريجيم تجي الجبل، تجي تطلع للجبل بلا détox. البنات طلعوا غير للجبل وسيروا وهبطوا ورجعوا ديروا الطلعة. هذاك هو ال détox. الله يلا andiamo. شوفوا الجبل البنات. يلا هيا شوفوا حنا فين، وشوفوا ال paese. واخا اليوم كاين جو مضبب، كاينه الضبابه، ما كاين يبان والو. واخا كاين هاد الضبابه الجو دافي زوين. ايوا قلنا نديكم معانا ما نمشوش بحدنا. هيا شوفوا البنات الطلعة. ماما شوف شوفوا على منظر. هاد الطلعة هي اللي غنديرو دابا، خاصني ليها واحد ربع ساعة. يا يا اش داني، اش داني، علاش مشيت؟ يلا. غير بلاتي يا ياسمين، تسناي ماماك. عرفتوا البنات، جلسنا نتسارحوا، جاتني الدوخه. انا جاتني الضغط. اوف. انا راه نطيح. الله الله الله. ولكن ما تنساوش انه منظر رائع، كدير واحد المجهود اللي محتاجينه. ناري طاح. شوفوا الطبيعة كيفاش دايره. الله الله. ماما تستنى ما بين اللي شوفوا الشجرة كده، شوفوا البنات la fontana كي دايرة زوينة، fontana بارد. شوفوا نعمة الله سبحان الله العظيم، فين ما درتي كتصيبي لي الفونطانات فيهم الماء، سبحان الله. أوه. هذا البنات واحد الهبطة أخرى حتى هي في الجبل من جهة أخرى، أنا غنجرب نهبط معاها نشوف فين غنمشي. أنا غنهبط غير هنا وغادا نشوف حتى لين غنوصلو. صراحة مناظر رائعة زوينة البنات، أنا عجباني المناظر. كانوا ديال ال statue كنت باغا نشوفهم، نسيت راه كيقدر يكون في الجبل ديال ال statue وديال ماريا جوزو، كنت باغا نهز معايا ستيلو ورقة ونسيت. رجعينا رجعينا. عاد كان واحد الحفرة. لا شو كيف ساكنين؟ دور ristoro. هيا ecco la castagna. البلاط بلاط. هذا هنا كيتكال فيه واحد النوع من البلوط. هيا ها ها انتوا البنات البلوط كده. هذا هو هاد النوع ديال البلوط عندهم هما الطاليان. كيعجبني انا، كيحمقني. يلا نجمع البلوط اخر. Presto capirà perché non fermiamo. وين نوقف الطريق مضيقة.